كشفت تقارير إعلامية عن تفاصيل إصابة إمام عاشور خلال المران الاستعدادي لمواجهة الكونغو الديمقراطية في دور ال16 من بطولة إفريقيا. والاتحاد المصري في بيان عبر صفحته على موقع فيسبوك: تعرض إمام عاشور لاعب منتخب مصر لإصابة بالرأس خلال تدريب الفريق، وتم التعامل الفوري مع الإصابة عن طريق الجهاز الطبي بقيادة محمد أبو العلا، وتوجه اللاعب على الفور للمستشفى برفقة الجهاز الطبي، وأجرى جميع الفحوصات اللي أثبتت إصابته بارتجاج في المخ، وحالته الآن مستقرة وهيخضع للملاحظة الطبية بالمستشفى لمدة 24 ساعة. وفي حالة تأهل مصر لدور الثمانية من كأس إفريقيا هيكون إمام عاشور جاهز للمشاركة في المباراة، لأن في بروتوكول بيمنع أي لاعب اتصاب في راسه إنه يشارك في أي مباراة إلا لما يتلقى علاج لمدة 6 أيام كاملة. تفاصيل الإصابة إن إمام عمل كرة دبل كيك ووقع على دماغه وفقد الوعي بشكل كامل، وده تسبب في ذعر زملائه، لكنه حاليا كويس جدا وتحت الملاحظة. وفيتوريا المدير الفني لمنتخب مصر في الوقت الحالي بيشوف ايه هو البديل الانسب لامام عاشور خلال مباراة الكونغو الديمقراطية. وعلى العموم الف سلامة يا عم امام، وربنا يسترها على باقي لاعيبة المنتخب.